اريد افتهم ليش اختلف. مو هو قايل لي وحلف ما يعيش لحظة بدوني. ساعتها حيل تعلقت، والله احلى من عنده شفت، بس قلبي غش عيوني. بمراية اصفن وانتبه شو مختلف هذا الوجه، وتردد امشي ببيتنا يجوز اهلي ما يعرفوني. الله. ومرات احتاج العتب، بس قررت ما عاتبه، واصعب احاسيس البعد من يمشي وابقى مراقبه. كنا مثل ماي وهوى، حالة صداقة وحب سوا. وهساني واحد منهدم فارق حبيبه وصاحبه. الله الله، صح لسانك.